ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال النبي الصيف والملاحم نبينا محمد صلوات الله عليه وسلامه: والذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أيها السادة، أيها الأعزة، إن مما يدعوني إلى غبطة وسرور وحبر إن أسعدني الله عز وجل ووافقني لتقديم خطبة موجزة إلى حضراتكم حول موضوع فضل الشهيد ومكانته عند الله عز وجل. أصحاب السماحة من لا يعرف أن ممن فضله الله وشرفه بنعيم الجنة عباده الذين قاتلوا في سبيله بأموالهم وأنفسهم وقتلوا ثم قتلوا وهم أحياء عند ربهم يرزقون، فرحون بما يعطيهم من نعيم الخلد وهم في روضات يحبرون. أصحاب المعالي، هل تشك في أن الشهادة منزلة دفيعة سامية لا تداينها، مكانة مجيدة عالية لا تساويها ومكانة عالية لا تساويها، فمن نالها فقد فاز فوزا عظيما. أفلا نتدبر القرآن ولا نتأمل فيه ماذا يقول ربنا عز وعلا؟ إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيله فيقتلون ويقتلون. وقال أيضا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ما لنا لا نتمنى عن هذه المرتبة الفاخرة وما لنا نتخلف عن هذه الكرامة، هل فوق ذلك شرف؟ وكيف نريد ونتولى عما كان يقبل عليه رسولنا صلوات الله عليه وسلم؟ والذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل، وهو أبونا ونحن أبناؤه. وهل نريد أن نقول مثل ما قال بنو إسرائيل لنبيهم: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون؟ يا دفقة المغامرين، كفانا فضلا وشرفا للشهادة فأصفحوا عنه الرسول عليه الصلاة والسلام في قوله: والذي نفسي بيده لا يكلم أحد في سبيل الله والله أعلم بمن يكلم في سبيله إلا جاء يوم القيامة واللون لون الدم والريح ريح المسك. أيها الإخوة، أسألكم من لا يشتقي أن يتزود حور الجنة العينة كأمثال اللؤلؤ المكنون قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان كأنهن الياقوت والمرجان. وقولوا بالله التوفيق لمن أعد الله هذه الحورة: ألمن يكفر بربه ويكذب رسوله، ألمن يدبر ويولي دبره يوم الزحف، ألمن يحبن ويهرب ويرهب. لا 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 لمن يا أحبابي المباسلين، لمن نعم عدهن لمن باع نفسه وما له من ربه بأن له الجنة فقال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.